قالوا زمان أمك أمان، أمك حنان، أمك بتفتح لك بيبان، أمك دي أحلى من ريحان، أمك حياة، أمك نجاة. قلت كمان أمي دي حاجة فوق خيال، أمي دي نبع من الجمال، أمي دي روح من نور وطيف بتعشش المكان، تضيف ريحة جميلة وطيبة ما يحسهاش من كان غريب، قيمتها غالية على القريب. لو قلت ايه او عدت ايه ما هيكفيهاش، دي شايلة همي في حزني وغمي بتكون طبيبة، بسمتها حلوة وعيونها طيبة، اما في فرحي ما يهمهاش لو حتى فيها كل الوجع، ما يضرهاش، تضحك وتفرح، تبتسم من غير سبب، ما انت السبب. وتقول كمان ربي يضيف على بسمتك بسمة أمان، بسمة رضا، بسمة أمل، بسمة جمال، ربي يا ابني يرزقك دايما كده راحة البال. بتحسها بيت من فولاذ، وقت الفزع تصبح ملاذ، وقت الغلط تحرق بجاز، جدة وقوية وطيبة، مئة ألف حاجة وعكسها. أمي دي شجرة ضلها على بيت صغير، يوم بعد يوم البيت هيكبر، وهي برضو ما يهمهاش لو كنت طفل، لو كنت شاب، لو كنت حتى داخل في شيب، بتكون ضناها، بتكون حماك، بتكون عليك أجمل صديقة، أجمل حبيبة، حتى الحبيبة ما تضرهاش. لو رحت فين أو جيت منين أمك دي طيبة. فاكر زمان أيام ما سهرت بالليالي والشهور، تختار في اسمك، تحتار تدور. فاكر كمان تعبت كتير واستحملت، كانت في دنيا مغيمة، أول ما سمعت صوت ضعيف اتبسمت، قالت عليك يا حتة مني تعبتني في وقت اللي فات، هحميك يا ابني للممات، ولا عياك ولا دواك ولا عياطك بالساعات. ولا أول يوم دراسة، ولا نظرات الحماسة، ولا كده حاجات كتير ما تعدهاش، لو حتى إيه ما هيكفيهاش. قالوا كمان أيام زمان ابكي يا عيني على اللي ماله أم، ترحم وتفهم شكوته وتضم، دول ياما قالوا إن حضن الأم بلسم وراحة وتنقية من الهم. ردوا عليهم اللي فقدوا الأم، أيامي يا أمي كلها غم، والدنيا من غيرك كأنها سم، بحلم أشوفك حتى لو مرة تيجي تضللي علي الحلم.